واش معشر الثوار، رجعت لكم عاوتاني فيديو جديد. وقبل ما نبداو بطبيعة الحال ما تنساوش تجيبوا consommation ديالكم، تخليو واحد like، تابوناو في la chaîne، وبطبيعة الحال تبارطاجيو الفيديو. وقبل ما نبداو هذا الفيديو هذا، شكر خاص لهاد الساط هذا اللي راه صيفط لينا super thanks، شكرا جزيلا. باش نقول لكم راه نحلف بحلوفي الا مناش خرج رمضان الصافي بنادم كفراش عاوتاني، حتى بنادم ولا كيدير شي افعال اقل ما يقال عنها اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما علينا من هادشي هذا كامل، كيف ما قلت لكم جيبوا consommation ديالكم ولا جيبوا شي قرية واجيو عاوتاني نغوصوا مع هاد الكراكيز. فما علينا من هادشي هذا كامل، شنو غنقولوا؟ نبداو. ايوا باش غادي نبداو من عند هاد الخصمان هادو. فما يمكنش انه في هاد العيد هذا ما تصادفتيش مع هاد ال reel في انستغرام، خلونا نكتشفوا. أنت هدية. المهم عرفتوا هاد الخصمان هادو ما يمكنش ليا ندوز فيديو كامل حيت اخويا راه يوتيوب على سبه. دابا هاد السيد هذا على ما كيقولوا بلي ان هادي مرشو، ولاو كيديروا واحد الريلاج في انستغرام لانها كتبدل حوايجها قدام التليفون غير هو مخبيها، كيبدا يبين لينا بعض الاجزاء منها. ايوا الشيء اللي غادي يخلي ال compte انستغرام ديالهم صاروخ غادي يطلع، وكل واحد وشنو كيقول ليه في les commentaires، كنتمتعوا بمراتك وديوتي. المهم هو عاجبو الحال، اهم حاجة عنده هو يطلع ال compte. فانا بالرجوله درت عليهم واحد ال réaction في انستغرام اللي غتلقاو في ال description واول تعليق، شي على بي خشيتها ليك وباش دوز عند الانستغرام، ما علينا. فرياكتيت وقلت واحد الهضرة، وهاد الهضرة هذه هي اللي غادي تشوفوها دابا. سنة. ودابا من واحد الناحية ذنوب ديتوهم، علاش ما تكريوش واحد ال compte في ال site المعلوم اللي هو هذا وتمتعونا؟ ايوا بحكم نتوما معشر الثوار راكم مخبرين تاع المخابرات العسكرية، جيتو عندي قلتوا لي راه ديك الهضرة اللي قلتيها في انستغرام راه تحققات اخي الاش ال. وفعلا خوتنا غادي يمشيو يكريو compte في دوك المواقع اللي ما كيتسماوش ويرميو جوج فيديوهات قبل ما تقول لي السمية ولا شي حاجة. ها هي انا دابا الا جيت نهضر على هذا الموضوع هذا باش نوضح لكم مدى التبهديله اللي وصلنا ليها، بحكم ان ديك خيتي راه ماشي مغربية على ما كنظن انها كنديه، والطامه الكبرى ان ديك خيتي راجلها اللي كيبان معاها مغربي. يلا فهمت سطه. وطليت على ال carrière ديالها لقيتها هي كانت كدير شحال هادي هاد الفيديوهات وما صدقوش ليها في بلادها، جات عندنا هنايا المغرب صاروخ 5 المليون في الريلات، بنادم كيبارطاجي، سوا بنادم كيسبها ولا فرحان بها ولا كيضحك عليها، هي راه ما كيهمهاش، اهم حاجة لقات ال reach. وباش كملاتها وجملاتها مشات دارت قناة ماشي في يوتيوب، راكم عارفين بلا ما نهضر بزاف. فاش نقولوا العام اللي جا يجيو كور نشهروهم في الباطل ويزيدوا خلفه مع الطريق، وانت سير طلع عندهم باش انك تشهر والبلاوي على عينيك لا تشهرتي. ما علينا، هذا موضوع طرقناه، حنا كندويو على دوك المواقع اللي ما كيتذكروش اسمائهم. فمستر كبدبدني حتى هو غادي يصرح بواحد الاخبار اقل ما يقال، خليونا نكتشفوا. انا راه كانت عندي شي شحال هادي. وهي كانت عارفه، كانت عندي شي شحال هادي انايا في 2018. نسى هاد القصة هادي، نسى هاد ال parenthèse. يلا وتخيل معايا خونا كيعترف بلي انه كانت عنده قناة اللي ما كتذكر سميتها، قناة زرقاء، ورجاء اللي هي طليقته قبل ما تزوج به كانت عارفه بلي راه عنده قناة. وكيفاش اختي رجاء انت من ال départ كنتي عارفه خونا شنو كان كيدير وبغيتي يكمل هذاك الزواج بخير وعلى خير؟ ما عاوتاني ما نهضرش، زيد كمل مستر كبيده. وهاد القضية هي عارفاها. بوجهك انت، بوجهك كتبين وجهك. لا. لا ما لا. وفي المغرب كدوي بالمغربيه وكذا. كدوي لا، صاحبي، بالدارجة. لا. انا نوريك la preuve، نشوف بعدا واش باقا في ذاك ال mail. اخونا باش كيعجبك كيدوي معاك بالدليل، فهمتي؟ والو زعما ما يكذبش عليك. كيفاش اخي كانت عندك chaîne ديال انت واش درتي كلشي انت؟ هاي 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 هاي. بلا باش تشوف هاي. المهم. والله خونا ما كيكذب برا، بوجهو احمر كيقول اصاحبي. صبر. بارا صاحبي نجبد لك باش نوريك باش كنت كتحط فيها فيديوهات actif، كنتي actif. واه. بارا صاحبي راه شحال ديال ال mail، شحال ديال الايميل. شحال حط من فيديو شحال؟ حط شي 10. وبالدارجه كنتو كدويو؟ لا صاحبي ما كاينش الصوت. داكشي حسي مسي. يا خويا تشو راه بنادم والله تعالى ود الفلوس، راه ولا كيبيع المبادئ ديالو اصاحبي. واخويا اش نقول، ترى العفو العفو بالرجوله. زيد كمل. mute، كنتو ميوتين. ونفس البنت ولا بزاف البنات؟ انت وحده سميتها اس انال 6 vous avez envoyé un message. كرا الضحك. قلت لك انا راه مدوز الحماق. واش باقي la chaîne، باقي la chaîne دابا؟ لا، تحيدات. علام السلطه، شحال كانت اللي جاب ديال ال views؟ بغيتي تشوف سميتها؟ شوف سميت la chaîne. الاخريه ديال الداكورين exclusive هادشي. هادي خراب. اويلي، حتى من السمية ديال la chaîne ما فيها ما يتقال. سميتها؟ قرار. عمر الكبير. واش بنادم ولاو كيجيو هاد اللعيبات عادي؟ ما فهمتش، والله ما فهمتش. والله تهبيل الصاد انت، والله انت مريض، مريض، مريض انت، loco، والله انت loco والله. خليناكم على خير، نمشيو ندوزو عند هذا تا هوايا شحال ما شفناه، ادم بن شقرو. اش كتعاود مرضي مهمتو. ومن هنا تبدا مسيره اللاعب في الدوري الخليجي. المهم انا ما ربطش ال niveau ديالك اول حاجه، ثاني حاجة ماشي اي واحد جا للسعودية ولا مشى لشي بلاصة زعما في الخليج en général راه كيدير شي حاجة خايبه. واخويا باش نكونوا متفقين، من جهة هذوك الريلات ديال الانستغرام وستوريات ديال سناب راه حاجة طبيعية بنادم تشك فيك راك دير شي لعيبة ماشي حتى تما كاين في الخليج بالرجوله. راه كاين اللي خدامين بدراعهم، كاين اللي خدامين حاجة اخرى، كل واحد شنو خدام، كل واحد الله يسهل عليه، كل واحد بينه وبين اللي خلقو. اخويا كاين اللي بحالك حتى خدام بقاعو ما نهضرش، وانا متفق معاك في الراي ديالك ديال كل واحد بينه وبين الله سبحانه وتعالى، ولكن اخويا باش انك كتكون كدير المعصية كتبارطاجيها معنا يعني اخويا ضروري ما ندويو من الاخر. نهار غادي نتحاسبوا، ونهار غادي نكونوا في يوم العقاب ويوم الحساب بيننا وبين الله عز وجل. واش انتيا غاد تحاسبي على الذنوب د واحد اخر ولا تحاسبي على الذنوب ديال ما درتيهمش؟ راه ما يمكنش كل واحد يتحاسب على اللي شافت عينه ولا اللي دار بيديه ولا اللي قال بلسانه. ولكن اخويا راك انت كتاثر في عباد الله، الا كنت اخويا فيك شي défaut ماشي حتى تما كاين ولا شي لعبه وبينك وبين راسك سير اخويا دبر راسك، ولكن باش تجي تبارطاجي لينا كتلبس واحد اللبس ماشي حتى تما كاين، كدير الساط الميكاب وشلا وشلالي ديال الالاعيب، فراه هنا بالضبط كاين défaut، حيت انه واحد باقي صغير في هذه الحياة هذه عارف ما يسبق ما يوخر، غادي يشوفك انت بداك ال style غادي تانسبيرا، وها هو اخويا تخشات فيه ليبره بسبب من؟ بسببك. زيد كمل. كل واحد جزاك الله خير ايها الشيخ. ترى هو اللي جايبو، راه هو غلام عنده، فهمتوني؟ ما عادش فهمونيش. زيد كمل. وكيف ما كنتوما كتعرفوا التبادل الثقافات وكتعرفوا انا نتزوج قوريه، انا غندير هكا، انا غندير هكا، انا ندير هادي، راه كاين تبادل الثقافات حتى في الصداقة، كتعرفوا على ثقافة جديدة. علاش نتوما عقلكم موسخ وكديما كتربطوا الخليج بواحد الحاجة اللي موسخه؟ اودي نضل ما نفسر لك، ما غادي نشرح لك والو، فلهذا نمشيو معاك في هواك ونقولوا لك كاينه عندك الصح. راه في الاخر كتبقى دولة عربية اللي تربى فيها الرسول صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. هاي الا جينا نقولوا شي هضره راه تصدقها محسوبة علينا. انت كتعرف اخويا الرسول صلى الله عليه وسلم وكدير ديك الحالة في راسك، ما غاديش ندوي. وكبر فيها وراه فيها الحرم مكة المكرمة وصافي. المهم حيدوا هاد الافكار من بالكم وشكرا. المهم اللي بغى يسب يسب واللي بغى يدوي يدوي. خليناك على خير. ندوزو عاوتاني عند المشكلة اللي وقعت ما بين طوطو والتيفلو. خليونا نكتشفوا شنو غادي يوقع من بعد. ما بيجي حتى لبانيتي لا تيفلو كما قلت ليه ما كاين حتى حاجة، فهمتي؟ ما كاين حتى حاجة. والله tranquille tranquille. والله انا دويت مع التيفلو مسكين ويمسح ستوريات اقسم بالله في ال live. ودي ما كنظنش انا التيفلو غادي ينوض يلوح الظلمة هكاك على طوطو، حيت ان طوطو راه مساوس، فهمتيني؟ يعني يقدر انه ما باغيش يهضر مع التيفلو كيف ما سبق دار مع داك ال rappeur التونسي موكا، راه عاوده مع التيفلو. كاين والو. عواشر هادشي، العواشر. كاين والو. التيفلو ديالنا طوطو ديالنا. عيد الفطر، عيد صغير، فرحه البارح. اخويا الياس على العيد، فرحه فرحه. وغدا غدا غدا. العواشر العواشر. وا ترى قلت لكم سواقة. راه بغا يدير برومو حيت غيلوح clip، donc سيروا تابوناو la chaîne ديالو الدراري راسهم طاحوا، تابوناو la chaîne ديال الشباب وتفرجوا في كليب راه غيخرجوا dans pas longtemps. السيد راه كيهضر حيت انك هبطتيه من stream، ما كيهضرش انه راه بغا يدير برومو. وهي فعلا يقدر الطفل ينهج هاد الخطة هادي بلي انه باغي يلوح track، بغى ينوض البلباله مع طوطو بحكم انه عنده ارقام باش يدير promo لل clip، والله اعلم. عاوتاني ما علينا، ندوزو للموضوع تاع كينغ سلي تاع عاوتاني غادي يتبلبل في شهر 7. وجدوا لي ارواحكم، خليونا نكتشفوا ال plan وما فيه. هاي الدراري، هاي الفرقة ديالنا الشميش، هاي. انا هو الرئيس ديالكم. شي طحنا مع يامين يامال في الماتش الاول، حتى شابكه هبلة اخرى. هي راه المجموعة اللي راه طحنا فيها دابا كاين يامين يامال واغويرو، يعني هادو بجوجهم عندهم فراقي ناضيين. هذا ال groupe ديال الشميشه اللي هو ديالنا، ما عرفتش عاوتاني على من غادي يعيط الياس المالكي، غيعيط على لولا الظروف. عالم اخر. نشوفوا زياش الدراري دار معنا فيديو ديال التقديم مني توني لابسو انا وياه بحال هكا وكذا وهادي. نشوفوا زياش. ترى ما كنظنش ان الزياش يجي ليهم بالرجوله، والله اعلم، عاوتاني راه كلشي قريب عند الله. نشوف غيزلان تمشي معايا لفرنسا بحال هذاك الكولومبي ديك النهار كانت حدا دريه، بعدا فين ما نتعصبوا بعدا، ها ولا لا نمشي انا. هي بالرجوله ما كرهناش نطيحوا مع هذاك الكولومبي خويا، ننتقموا من هذاك الاقصاء اللي راه قصانا. نمشي انا وندي معايا دوك ديال الطبال وغياط اصحابي كاملين غيمشي، حيت غنقولها لهم، غنقول لهم هذه شورات مغربية ما خصهاش تضيع منا في هذا الوقت الحساس. ناري عاوتاني كنتخيل الكينكس ليغ اللي راه جاية وتا تكون عاوتاني الهربه. خصهاش تضيع منا. غندي هذوك الدراري، غندي سبعة الدراري ديال الطبال وغياطه يديو كلشي ديالهم غيمشيو بجهد الله. اش بان لكم في هذه؟ حيت ما ننساهمش الدراري، خيرهم سابق. على مولانا دفع الكروسه تزيد. على العموم 10 شهور هادشي اللي عطا الله في هاد الفيديو هذا. ما تنساوش تعطيوني الاراء ديالكم. شي حاجة من غير هادشي هذا ما بقى لي غير نقول لكم كان معكم الاش ال، وراه ما كاين غير الحب.